السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير الربع. في البداية نبارك لفارس هذه الليلة ابن العم الغالي نايف بن عبد الله، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم في خير. كما لا يسعني أن أرحب بزملاء صاحب المقام الشيخ عبد الله بن فرح، الله يحييكم تحايا السير، يا مرحبا والله ومسهلا. صلوا على النبي. من عقب ليل هيض الشاعر على بدع القصيد، حددت لي معهاج سالف داع درب نسلكه، أما نجيب الجزل ونحضر لنا شيء جديد، ولا بلاش من البيوت اللي تجي مستهلكة. الشعر ديوان العرب من عصر هارون الرشيد، نفخر بنظمه في مجالس عز ولا معركة. طيب. الشعر ديوان العرب من عصر هارون الرشيد، نفخر بنظمه في مجالس عز ولا معركة. ويا مرحبا ترحيب في ليل كنه ليل عيد في حلة أهل الصيد، واللي كل طيب تدركه. ويا مرحبا باسم الكريم اللي لنا درع ورصيد، دايم الفعل الخير ما يبخل بشيء يملكه، يستاهل. ويا مرحبا باسم الكريم اللي لنا درع ورصيد، دايم الفعل الخير ما يبخل بشيء يملكه. الشيخ عبد الله فرح من دون ربعه ما يحيد، حزام جنب للقبيلة والمعادي يهلكه. للسمعة بالطيب عطرك كل ما زادوا يزيدوا من الشجاعة، من على خشم عرام يفركه. أنا أشهد. للسمعة بالطيب عطرك كل ما زادوا يزيد، ومن الشجاعة من على خشمه عرام يفركه. وابوه قبله من هر الطلات والمجد التليد، ما كان الا ضلع شامخ ما شيء يحركه. فرح حجي جسم ماريبه وله الراي السديد، حلا صعبات الامور اللي عقدها شربكه. فرح حجي جسم ماريبه وله راي سديد، حلا صعبات الامور اللي عقدها شربكه. شيخ مكانه معتبر عند القريب والبعيد، واللي اعطاك الراي جود فيه حذراء تتركه. من روس قوم ساس بين العرب ساس جويد، وافعالهم ما تقبل التحريف ولا الفبركه. من روس قوم ساس بين العرب ساس جويد، وافعالهم ما تقبل التحريف ولا الفبركه. الجد سعدي والقبيله كانها السيف الحديد، في ساعة للخير والفريس عجها ودبكه. واللي طمع في حدنا يجيه موت في الوريد، والخصم ما نحسب حسابه بالعزوم ونربكه. ومبروك يا نايف، وجعل الله يحقق ما تريد، والله يزيدك في الحياة وكل مسعاك بركة، والله يديم الخير والرحمة على كل العبيد، ويديم حكام البلاد اللي تحكم المملكة. وسلامتكم الربع دون مقصود.